السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعينا الاعزاء، مرحبا بكم في هذه الحلقة هذه، في هذا الفيديو اللي غادي نشرحوا فيه كيفية الاشتراك والاستفادة من منصة وثائقي، من منصة وثائق، وانك تمكن باش دير تحميل الوثائق، نماذج، الشواهد والطلبات والتصريحات الى غير ذلك، والتصاريح الى غير ذلك اللي كاينين في هذه المنصة هذه. الا ملي غتوصلوا للمنصه تخدم لي، غتلقاو لتحت في هذا الشريط اللي في التحت وثائق، فباش تولي انك قادر باش دير تحميل هاد الوثائق هادو. فاول حاجة ملي كتدخل لهاد ال site هذا، ما مسجلش فيه وما ماكتيفيش الحساب، فكتعطيك بحال هكا. كندير بحث حتى اللي فيكم اللي ما عرفش كيفاش يلقى المنصه، فكدير منصة خدم لي هكا وكدير بحث، كتدخل كتلقى هكا خدم لي، هاد الحرف الخاء خدم لي كما كتشوفوها، كنضغطوا عليها كتدينا، كنمشي مباشرة للوثائق، ها هي لتحت. دابا مادام انك ما مشاركش، كيطلع لك هذا ال message اللي في التحت هنا: اشتراك الان او تسجيل الدخول. هنا باش نجربوا، مثلا هنا بغينا نديروا معاينة لشي وثيقه، فكنكليكو كيعطينا هاد التنبيه هذا. بغينا نديرو تحميل، كنضغطوا على الزر بالاخضر، كيعطينا حتى هو نفس الشيء. باش اننا نقدروا نتسجلوا ونستافدوا من تحميل هاد الوثائق هادو، فكنديروا هنا اشتراك، اشترك، كنضغطوا على هذا هنا، سهل جدا. كنديروا الاسم ديالنا، الاسم انا نحط لكم في التحت الرابط ديال الاشتراك، والاشتراك راه مجاني في هذا، يعني في هذا الوقت. كدير السميه، كدير مثلا محمد العلاوي، غير سميه، المهم باش سميه بالعربيه، راه كيتشرط عليك دير سميه بالعربيه. انت نفترض مثلا درنا هكا، خصك تدخل جوج الاسماء، اسم الشخصي واسم العائلي. رقم الهاتف ضروري خصك دير رقم الهاتف 06، راه كيكتب لك هنا، خصو يكونوا بحال هكاك هكا، صافي. من بعد كدير الواتساب ديالك اختياري، l'email ضروري حتى هو خصو يكون l'email، ثم ممكن نديرو الايميل، كنديرو ال mot de passe ديالنا هكا، صافي، وكنتسجلو. يعني سهل جدا. ملي كتسجل كيعطيك هاد البلاصة هادي، قيد حسابك قيد المراجعه، يعني مازال ما تفعلش. انا كتدخل لتحت، انا كتلقى في التحت تفعيل الحساب والبدء، انا كتكليك على هاد الزر هذا، كيديك مباشرة لهاد البلاصة هادي، التفعيل المجاني. نسخ العبارة اسفل وبارطاجيها في صفحتك على الفيسبوك وثلاثة المجموعات فيسبوك. وعلاش قديتي وعلاش قدك، الله يحفظك، مكتوبة هنا. وهنا هاد الميساج كتضغط على انسخ، كتنسخها، كتديها للحساب ديالك في فيسبوك وفي المجموعات وكتبارطاجيها. ومن بعد كترجع لهاد الصفحة هادي وكتختار اش من حساب عندك هنا، تحميل وثائق، كدير لها هكا وكترسل لنا السكرينات، وكيوصلوا للادارة في الواتساب الخاص اللي مديرين لكم هنا، ومن بعد كيتفعل الحساب وكيولي بحال هكا، عفوا، بحال هكا. يعني عوض يولي يبقى يطلع بحال هكا، غادي يولي، انا نمشي نفعل الحساب ونرجع لكم.